الأخت أم علي من السعودية بارك الله فيها تقول بأن زوجها عنده حالة، وهي أنه إذا كح لا تتوقف الكحة هذه حتى يستفرغ. تقول اليوم بعد أذان الصبح جاءته هذه النوبة والحالة وكح حتى استفرغ. سألت أم علي قلت لها يتعمد الاستفراغ؟ قالت لا. أختي أم علي بارك الله فيك، لا حرج على زوجك ولا شيء عليه، وصومه صحيح ولله الحمد والمنة، لأن الاستفراغ هذا إذا كان بغير قصد فلا يضر الصائم ولله الحمد والمنة، أما إذا كان بقصد فيضر، وذلك لما صح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من ذرعه القيء، يعني غلبه يعني ليس باختياره، من ذرعه القيء فلا يقضي، ومن استقاء يعني طلب القيء هو تعمد فليقضي. ولذلك أخبري زوجك بأنه ما عليه شيء ولله الحمد والمنة.